Salvete omnes. الاسم في اللاتينية قد يأتي في واحدة من 6 حالات سأشرحها سريعا وبشكل مبسط هنا قبل أن ننتقل لاحقا إلى شرحها بشكل تفصيلي. لنقرأ النص التالي: Tulia in casa laborat, quibum parat, Tulia puellam videt, puella casam intrat, et Tuliam iuvat, filia Tuliae est, Tulia filiam vocat, et filiae aquam dat. لنأخذ معنى النص. توليا تعمل في البيت وتحضر الطعام. توليا ترى فتاة. الفتاة تدخل البيت وتساعد توليا. هذه ابنة توليا. توليا تنادي الابنة وتعطي الابنة الماء. في الجملة الأولى توليا إن كاسا لابورات، توليا تعمل في البيت. توليا هي الفاعل نوميناتيفوس الذي يقوم بالفعل، والفعل هو لابورات وأصله لابوراري. وتعلمنا سابقا أن كل الأفعال المنتهية بآري هي من المجموعة الأولى. إذا نوميناتيفوس هي حالة الفاعل الذي يقوم بالفعل. أما إذا جاء اسم مجرور بحرف جر عدا حرف الجر لي فنسميه أبلاتيفوس. إذا أبلاتيفوس هو الاسم المجرور. لو سألتني عن كلمة طعام في اللاتينية أو ذهبت للبحث عنها في القاموس ستجدها كيبوس، لكن نهايتها تغيرت هنا وحذفنا اس ووضعنا ام، وهذا الشكل هو المفعول به أكوساتيفوس. ولمزيد من التوضيح، الجملة تعني تحضر الطعام. تحضر بارات من الفعل باراري، والفاعل يعود على توليا، أي أن توليا هي من تقوم بفعل التحضير، وما وقع عليه فعل الفاعل هو المفعول به كيبوس الطعام. إذا المفعول به هو الهدف من الفعل الذي يقوم به الفاعل أكوساتيفوس. أتمنى الآن أن تكون قادرا على تحليل حالة كل اسم في الجملة هذه. توليا بويلام فيدت. توليا ترى فتاة. توليا هي من تقوم بفعل الرؤية فيدت، إذن هي الفاعل نوميناتيفوس، والتي وقع عليها فعل الرؤية أو هدف الرؤية هي بويلا الفتاة، لذا وضعنا ام في النهاية وأصبحت أكوساتيفوس مفعول به. أنصحك أن توقف الفيديو الآن وأن تحاول تحليل حالة كل اسم في جملتين قبل أن ينقلك الفيديو إلى هذا التحليل. سأعيد عليك الجملة وترجمتها. بويلا كاسام إنترات et توليام يوفات. الفتاة تدخل البيت وتساعد توليا. لنقرأ الجملة التالية. فيليا تولياي est. هذه ابنة توليا. ابنة توليا هي حالة مضاف ومضاف إليه في العربية، وتسمى جينيتيفوس في اللاتينية. وحالة المضاف والمضاف إليه هي حالة ملكية، أي أن توليا تملك هذه الابنة بالمعنى المجازي، وهو ما يعادل the daughter of توليا في الإنجليزية. كما أريدك أن تنتبه إلى أنني استعملت مع المضاف والمضاف إليه هنا فعل الكينونة est. في الجملة التالية توليا فيليام فوكات. توليا تنادي ابنتها. توليا هي نوميناتيفوس، فيليام أكوساتيفوس، فوكات من الفعل فوكاري من المجموعة الأولى. لكن ما يهمني هو كيف نادت توليا على ابنتها فيليا، يا ابنتي. لاحظ أن كلمة فيليا في حالة المنادى بقيت على حالها، وهذه أغلب أشكال المنادى في اللاتينية. وهذا ما نراه أيضا في الطريقة التي ردت بها الفتاة على أمها. إيتا ماتر، نعم يا أمي. كلمة ماتر بقيت كما هي في القاموس ولم تتغير، وهذه نسميها حالة المنادى فوكاتيفوس. في الجملة الأخيرة et filiae aquam dat، وأعطت الماء إلى ابنتها أو لابنتها. filiae اسم مجرور بحرف الجر لي أو إلى في بعض الاستعمالات، وهذه الحالة هي التي استثنيتها حين شرحت الاسم المجرور في صورة سابقة، ونسميها هنا في اللاتينية داتيفوس. وستلاحظ الشبه بين الفعل دات من داره يعطي وكلمة داتيفوس أي حالة الإعطاء لشخص ما. ربما لاحظت أنني شرحت للآن 5 حالات: نوميناتيفوس اسم الفاعل، أكوساتيفوس المفعول به، أبلاتيفوس اسم المجرور مع جميع حروف الجر عدا لي، فوكاتيفوس اسم المنادى، تاتيفوس اسم الجر مع حرف الجر لي أو إلى. وبقيت حالة لوكاتيفوس حالة تحديد المكان، وهي حالة بسيطة أفضل شرحها في الفيديو المخصص لها لاحقا.
Gracias muchas et valete.